انا غنحشم ولا اللي معنا جوج. هانتوما الخوت، هذه البداية. انا الاخوان ديالي. انت ما دخلتش. ندخل مع المجبد، مع البرد، دخل مع البرد عادي، ضروري دخل مع البرد. انا الاخوان ضروري هنايا. نعم. يعني اي حاجة تكتب السياسة، ممكن تطلع حاجة والباقي يمكن السياسة، ومن ان شاء الله نهضروا السياسة وكي نطلع السياسة، نقطع السياسة، دعاء السياسة، كلشي السياسة ان شاء الله، دعاء ابتسام، والله يجيب ابتسام حتى واحد ما يحقد على هذا، والحياة تستمر. وان شاء الله حنا كيف هذايا في هذا الشط غنشاركوا معكم ان شاء الله اخوان ديالنا جميع الطرق، غنبداو بالزريعه وان شاء الله حنا ماشيين. وشكرا للجميع. هادشي اللي باقي فيها الاخوان ديالنا، الكيف باقي فيها عاد الصور والروبورتاجات، شي حاجة اخرى ما بقاش فيها. تحية. هذه الزريعه البلدية pure، هذه ما كتحشش ما كدوخ، باين باقي ما مريطيش شوية اليوم، باقي ما مولفينش يحرثوا بالجبل. ان شاء الله غادي نريطوهم شوية بشوية ان شاء الله، هنا سيمانه شوية بشوية ان شاء الله. اليوم غندوزو واحد النهار نديرو الغرفة شي كاين اخويا ان شاء الله البلدية هنا. انا ما نقدرش نهضر عليك، ها اشرف، ايوا زيد، ها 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 انا السياسة كتسمع، يلا جا اشرف، اش نقول لك، المغرب جاي، خليني فوق الامكان، ماشي مشكل. هانيه اخوان ديالنا، اليوم انطلاقة زراعة القنب الهندي، الزريعه ديال البلدية اقليم شفشاون. ان شاء الله الزريعه تكون قانونية باش نعطيوها اصحاب التقنين. حنا يعني مع اتفاقية، هادشي اللي كاين الاخوان، هذه الطريقة بها يمكن نهرطوا ان شاء الله. والزريعه كتزرع راه هي الغبر ان شاء الله غنزرعوه، وكلشي غيتزرع ان شاء الله. اليوم حنا هنا، وغدا هنا هنا ان شاء الله، وبعد غدا هنا هنا ان شاء الله، تتيسير ان شاء الله الامور. هادشي اللي كاين الاخوان ديالنا كما كتشوفوا معنا. شوف البان تبارك الله كيفاش كيطلع. هذه اشرف، هذه البيمه باش ما تضربش السيكه الارض عليك صافي. وقول تبارك الله وقول بسم الله، اللهم صل على النبي. هبط هبط السيكه شوية تحت، وباقي ان شاء الله نضرب مع بالصباعه والصباف. هادشي اللي كاين الاخوان ديالي. خلف. شوية. حرارة الصراحة الإخوان ديالنا. صح. خليني مرتاح شوية، خليني مرتاح شوية. أتمنى الإخوان راه حرارة صراحة الإخوان. كاين حاجة البهايم طار ديال مسخيخن. والله ملي كتمشى قدامهم كيبقاو كيحسوا شوية بالحنان. فهمتي؟ ضروري ساعة ساعة طبطب عليهم هكا. بحال هكا ضروري. من هكا شوية الحنان. تا كاين غير شوية ديال الحنان الإخوان ديالنا. فهمتي؟ تا هادي مسكينة هي خارجة، خارجة أنا. تا هي مسكينة غير شوية الحنان عاود، ها هي تا شوية الطبطيب، ها شوف الإخوان ديالنا، ها شوف تا مسكين شوية الحنان، الحرارة صراحة. الله واحد الحرارة. ماشي صافي. صافي. ابتسام الله يعاون لجميع الاخوان، تحياتي لكم. احنا طلعنا بالحرب من تحت الاخوان ديالنا اللين، ماشي الامور مزيان ان شاء الله. شكرا لكم. صافي انا جبناها شيخ. ها انت اخوان ديالنا الدكيكه مجحره تبارك الله طالعه، يا سلام سلمه. شوف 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 الدكة هذه تبارك الله معتبره، ومع القايله مجحره تبارك الله اخوان في السماء. شوف شوف القايله في السماء، شوف تبارك الله القايله اخوان في السماء كيفاش عامله كهذا الحراق. حنا حتى حنا كنجحروا مع البرادات هنا. ها يا اخوان دابا الساعة حاسمة. بسم الله. هنايا كما كتشوفوا كاين les bananes اخوان ديالنا كما كتشوفوا. حنا جبرتونا دابا غادي نديروا واحد الكاسكروت خفيف صراحة. ها الكاسكروت ديالنا قبلوا علينا الاخوان، المسائل ديالنا الزويتين حلوة العيد، ايوا شوية د الفيتامينات، خبيزه، التكيكه داتاي، والله يجيب التيسير الاخوان. ترى ما صاحبي بسم الله دعوا معنا بالتيسير، دعوا بالتيسير والله يجيب التيسير ان شاء الله. كمل بخير في المطيره. هادشي اللي كاين الاخوان ديالنا، وبلاصه معروفة هذه اللي بغيتو تجيو مرحبا بكم. حنا كاين مخيم، غادي ديروا مخيم، ديروا مخيم هنايا قايطون ديالك، ما كاينش اللي يهضر معاك في الصيف دابا في اي بلاصة. هذا الواد هذا الصراحة واد كبير، وشكرا للجميع. كواسه ولا ديالك قلنا موجود قال لي باقي قول راه هو تبارك الله خير. الاخوان ديالنا بسم الله. بارك الله اخوان ديالنا. بسم الله. تحياتي لكم وجاب التسار، الله يكمل بالخير والله يسهل اي واحد. يا الاخوان ديالنا ها كل ما كان الماكلة قليله كل ما كان فيها البركة الاخوان. هلا يمشي منا وبدا خلي يدك انت، عاود يدخل يدو هذا، عاود يدخل يدو هذا. النظام الاخوان ديالنا. ما تطولش. ها الزيتون هذايا وها الزيت، الاشرة ديالو هادو ما من الاشرة ديالو، يعني من الشجرة للطبله. وتحياتي للجميع. كتكون اخير وين بركة والله بركة طلع. واحد المنظر الاخوان ديالنا، واحد الطبيعة الصراحة يا سلام الاخوان، واحد الطبيعة الاخوان ديالنا، واحد الطبيعة جيولوجيه الاخوان الصراحة، واحد المنظر خيالي. الجبوله قبلت عينك، الواد، الخروب، الزيتون، الزريعه البلدية، الاراضي قريبه من الواد. الحمد لله والنعمة الله سبحانه وتعالى. شي هواء الصراحة حمر وحين هاد اليومين، ولكن كيدخل شي بركة كتدخل. الاستنشاق والاستشعاق تبارك الله الاخوان ديالنا. والزيتون دبلاد، ها هو الزيتون دبلاد تبارك الله منور وعامر ان شاء الله. هذا العام غيكون واعر. واحد الصاروخ راه هو نقولوا له الصاروخ صغرنا، ولكن هي الطائرة، واحد الطائرة دايزه في السماء. المهم مناظر خلابة الاخوان، والدراري ديالنا هما كيديروا معنا الميريندا. هذه ميريندا قابله للغذاء.